مرحبا حبايب، ان شاء الله الكل بألف خير وياكم علي. طبعا اليوم وصفتنا المحلبي، ماكو احد ما يعرفها، بس اليوم راح اسوي كانها طريقة مختلفة وبسيطة كلش. طبعا اليوم بقياساتها راح نستخدم الكوب القياسي. المكونات هي 4 أكواب قياسية حليب، على كل كوب راح احط خاشوقة نشا كبيرة مال اكل، والكل كوب 3 خواشيق شكر اكل كبيرة. طبعا انا استخدمت الحليب الكي دي دي السائل. طبعا انا ما استخدم الحليب الباودر، اللي يجي يستخدم حليب الباودر. على كل كوب مي خاشوقتين حليب باودر. بقية القياسات ايضا نفسها، خاشوقة نشا على كل كوب وثلاث خواشيق شكر. بس انا افضل الحليب السائل لانه يطلع طعمه اطيب. هنا راح نحط المكونات مثل ما قلت لكم، 4 اكواب حليب سائل. اللي يحب يستخدم غير الحليب الكي دي دي همتين سائل عادي بكيفه، بس انا افضل الحليب الكي دي دي لان الطعم يطلع اطيب. طبعا انا راح اضيف الشكر. انا قايس الشكر قبل التصوير على كل كوب 3 خواشيق اكل كبيرة. طبعا المتعارف عليه انه النشا ينحط بعد ما يفور الحليب والشكر، بس انا هسه راح اخفف النشا بالمي والحليب وارجع لكم. طبعا حبايب نسيت اقول لكم، راح احط خاشوقة هيل على هاي الكمية. وهذا الحليب راح اخفف بيه النشا، وراح اضيف عليه شوية مي، وراح اديره على النشا واخففه وارجع لكم. راح اضيفه على النشا. طبعا هو المعروف انه يضيفون النشا بعد ما يغلي الحليب والشكر، بس انا راح اضيفه من البداية بعد ما راح اخففه بالحليب والمي. لا ما يذوب التكتلات كلياتها صارت بالنشا واضيفه. انا بعد ما ذابت التكتلات كلها راح اضيف النشا والمي والحليب على مالت المكونات. هنا راح اذوب الشكر وارجع لكم. طبعا حبايب هاي انا حطيتها على النار عالية، وما راح نعيف الخفق ابدا عن مود ليتشع والى ما يفور واوصل القوام اللي اريده وارجع لكم. طبعا حبايب انا مستوي بالخفق، بس عم اقطع عليكم الفيديو دا قطع. طبعا هنا حبايب بديت احصل القوام اللي انا اريده، راح استمر الخفق وارجع لكم من يصير القوام مثل ما انا اريد. طبعا حبايب احتمال تصير الحلب يصير عندكم ثخين كلش، لا تخافون، بتحطوا العين على الناصي وضيفوا عليه شوية مي، استمروا بالخفق. طبعا حبايب هاي هنا صار عندي، راح اصبه وارجع لكم. هاي حبايب بعد ما صبينا المحلبي راح نستخدم للتزيين فستق مطحون، بس الطحنة مالته خفيف، والورد الجوري اليابس. الشكل النهائي. أتمنى أن تجربون الوصفة، اكتبوا لي بالتعليقات إذا جربتوا الوصفة ونالت إعجابكم. مع السلامة.